السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساء الجميع بكل خير. اليوم الخميس 12/8/1445. المناسبة أو الفرحة فرحتين، فرحة يوم التأسيس وفرحة ابننا نزار. اللقاء مع حبايبنا، مع رجال الواجب، رجال التكاتف، رجال الحضور الدائم. نبدأ بأخونا الكبير حبيبنا أبو عاطف. المناسبة السعيدة هذه والليلة السعيدة هذه، حبيبنا أبو عاطف وش يقول في اليوم الجميل هذا واللحظات الجميلة هذه؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنسان ما عنده تعبير إلا يقول الله يعز الوطن، الله يعز الوطن، الله يعز الوطن. وكانت المناسبة حلوة مع ملكة ابننا نزار. نعم. يعني صارت لنا فرحتين. نعم. الله يديم المحبة والله يوفق بيناتهم إن شاء الله. الله يعطيك العافية. الله تسلم أخوي أبو عاطف. الله يحفظك. حبيبنا الثاني، رجل الواجب، نقول أبو رايد. الليلة السعيدة هذه والمناسبة السعيدة هذه، أبو رايد وش يقول؟ أولا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنحمد الله ونشكر فضله على وجودنا في هذه الأرض الطيبة، ونبارك لسمو أو لمولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين بمناسبة يوم التأسيس. فنسأل الله أن يديم عز الوطن. آمين. ويديم عز ولاة أمورنا، وهم على راسنا من فوق إن شاء الله، وإحنا خدام لهم بمشيئة الله. هذا واحد. اثنين، فبمناسبة الابن نزار، يعني ما شاء الله تبارك الله، الله أكرمه في أفضل أيام الوطن. ربنا أكرمه في هذه الليلة الجميلة، يعني اقترن عقد قرانه بيوم التأسيس، فهذه ليلة لا تنسى إن شاء الله. فنسأل الله أن يوفق فيما بينه وبين زوجته إن شاء الله، ويجمع بينهم في خير، ويرزقهم الذرية الصالحة وعقبال الفرحة الكبيرة. كما لا يسعني أن أبارك لأخوي الكبير عباس بمناسبة طبعا عقد قران نجله الكبير اللي هو نزار. نقول له ألف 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 مبروك، ونتمنى من الله أن يرزق جميع أبناءنا وبناتنا بالأزواج والزوجات الصالحات إن شاء الله. وهذا والصلاة. الله يعطيكم الصحة والعافية. كان هذا لقاء